السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأعزاء متتبعين قناة كل يوم طبخة، مرحبا بكم من جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كذلك نتمنى اللي باقي ما اشتركش في القناة يتكرم علينا بالضغط على زر الأحمر سبسكرايب أو أبوني، وكذلك يفعلوا الجرس حتى يوصل لكم كل جديد. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الأهل والأصدقاء حتى تعم الفائدة، وكذلك تمتعوني بالتعاليق ديالكم اللي دائما كتخليني فرحانة وكتشجعني بزاف، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. مشاهدي الاعزاء، اليوم عندنا طرقات ديال حامض، وكلشي كيعرف الحامض كيفاش كيترقد، ولكن كتبقى في الطريقه كتختلف، كل واحد بالطريقه ديالو. فانا عندي واحد الطريقه معتاده للطرقات ديال الحامض، كيبقى ليا صدقوني كيبقى ليا ولو يجلس لي سنتين في الطاسه راه ما كتوقع له حتى شي حاجه. بالعكس كيزيد يتعسل، وكنستعمل حتى داك الماء اللي كينزل منه داك التعسل. انا كنستعملو في الحوت، في الدجاج، في كل شيء كنستعملو، يعني حتى حاجه ما كتضيع. فبسم الله على بركه الله. عندنا واحد المقدار ديال الحامض، المهم انا غادي نبقى نعمر في هذه القرعه حتى تعمر وصافي. ف اهم شيء هو انه يكون الحامض عنده هذه القشره هكا غليظه، يعني يكون قاصح وجديد، وما يكون فيه حتى شي ضربه. كما كتشوفوا كيكون الحامض زوين. دابا هذا الموسم ديالو خصنا نستغلوا الفرصه ونرقدوا قد ما استطعنا، انه هو كيتحتاج بزاف. كما قلت لكم انتم كتشوفوا، يعني خصو يكون هكا قاصح وعنده هذه القشره، بحيث ان حنا كنحتاجوا هذه القشره اكثر من اللوب نفسه في المأكولات ديالنا اللي تطلب الحامض المسير. فبسم الله كنجيبوا هكا الحامضه، انا كنقسمها على جوج هكا. شفتوا الحامض خص يكون فيه القشره بزاف هكا. انا كنبغي الحامض ديال الطرقات، وكنزيد نفلحو. نحيد له هاد الرويسه هادي، كنفلحو واحد شويه من هنا فقط. كنجي نزلي عليه هكا بالمليحه هكا، وكنرد له الوجه ديالو لتحت. هاد القرعه ديال الزاج كندخلها هكايا وكنرد لها الوجه ديالها لتحت. ها هي بحال هكا. الفلاحه هادي كذلك هكذا. فالمهم انا كنستمر بهاد العمليه هادي، كنقسمو على جوج وكنعمر بالملحه، كنديرو هكا على الوجه ديالو لتحت، يعني على البلاصه اللي فيها الماء كنديرها لتحت. على كل حال العيالات خصوصا المغربيات راه عارفين هاد الطرقات ديال الحامض، ولكن لا باس نذكروا الدول العربيه الاخرى، ولا كما كنقول دائما البنيوتات اللي يلا عاد بداو في الحياه ديالهم المنزليه. فهذا هو الغرض صراحه من هذا الشيء كامل. فالمهم انا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى التالي، ونرجع معكم وتشوفوا معايا التالي شنو كندير ليه. هانتوما كتشوفوا داك القدر ديال الحامض اللي كان عندي، يلا التوالي نيشان في هاد القرعه هذه ديال الدجاج. هانتوما كتشوفوا يعني راه فيه الملحه. اخذ ليا الملحه واحد نصف شكاره، نصف قبصه هكا ديال الملحه. الحامض كان عندي هنايا حقيقه 2 كيلو وشي حاجه وشي حبات، يعني تقريبا 2 كيلو ونص. فالمهم انا عمرت هاد القريعه بحال هكا. غادي نجيو كنضغط عليه هكا مزيان، كنضغط عليه بيديا باش كيخرج داك الماء ديالو. انا داك الحامض اللي كان عندي رطب او فيه الماء هو اللي جبته الفوق، حيت هو اللي غادي تستعمل في الاول. صافي انا ضغطت عليه بحال هكا، وغادي نجي وغادي ندير عليه من الفوق واحد 2 ديال المعالق ديال السكر حبيبات. هاد السكر حبيبات راه معروف انه ماده حافظه، فبالتالي ملي كنديروه فوق من شي حاجه بحال هكا راه مستحيل تضيع ديك الحاجه. هانتوما صافي، وكنخليه ما كننزلوش، كنخليه غير هنا، كنخليه هو بوحدو يطلق داك الماء ديالو وينزل. فمنين صافي كيولي هذا الحامض طايب، يعني مخلل مزيان.
هاد السكر هذا كيعطي واحد البنه لداك المعسل، داك الماء اللي فيه رائع رائع، واحد البنه راه ما نقولكمش. هذا هو السر كيبقى في هذا السكر. فصراحه كيبقى هكا احسن الانسان يرقد في الدار ديالو، احسن من داك الحامض اللي كنجيبوه من الزنقه. حنا ما كنعرفوش باش كيترقد داك العجب كاع، شنو كيديروا فيه وشنو كيترقد لهم في يومين بحال الزيتون كيترقد في يومين ايوا كيداروا ليها. فالمهم انا دابا غادي نغطي الوجه ديال القرعه بهذا السلوفان قبل ما كنغلق به، يعني باش الريح ما يبقالوش من يدوز نهائيا. صافي هذا هو، غادي نخليوه حتى يترقد. فمشاهدينا الى عجبكم متنساوش ديروا لايك واشتركوا في القناه، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. وكنشكركم بزاف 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 بزاف، ونتلاقى بكم في فرصه اخرى ان شاء الله، ومع السلامه.